السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم في شرح جديد من سلسلة باساج ديال تي اس جي او لا فاريونت 1 2017. هاد المرة غنخدمو دوسي ترافو دو فان ديكزارسيس الجزء الأول، والجزء الأول كيف ما العادة في لي باساج اللي فاتو كيكون خاص بالأسئلة ديال لامورتيسمون، يعني غنطرقو غير لامورتيسمون في هاد الجزء، غنخدمو لامورتيسمون مزيان بجميع المراحل ديالها بلي كالكول ديالها بالجورنال ديالها. دونك ما تمشيوش بعيد، حنا راجعين نخدمو هاد ليكزارسيس. اهلا بكم من جديد. نبداو التمرين ديالنا على بركة الله. دونك دوسي نيميرو 7 لي travaux de fin d'exercice. قالوا لينا l'entreprise Ben Jelloul a été créée début ديال 2010. وعطاونا le 31/12/2013 et elle vous fournit les documents ci-dessous. Voilà, donc شنو عطاونا l'extrait de la balance avant inventaire, فيه البروفيزيون فيه l'amortissement. دونك هاد l'extrait هذا غيكون على travaux de fin d'exercice كاملة. حنا غنحتاجو منو غير المعطيات ديال l'amortissement، بما ان هاد الجزء غيكون خاص بالامورتيسمون. نمشيو لي زيموبيليزاسيون هما اللي عندهم علاقه بالامورتيسمون. دونك شنو قالوا لينا؟ عطاونا انستالاسيون تكنيك، الفالور دوريجين ديالها، لا دات دو ميزون سيرفيس، لامورتيسمون، والماتيريال دو ترونسبور عندنا فواتور فيات اي كاميون، الفالور دوريجين، لا دات دو ميزون سيرفيس اي لامورتيسمون ديالو. واحد الجمله: le camion a été cédé le 39/2013 pour 80 000 dirhams. Seules les écritures ou l'écriture de cession a été passée. Donc أول حاجة عندي اللي خصنا نرد ليها البال هو أن هاد لا بالونس avant inventaire 2013، يعني اوتوماتيكمون avant inventaire 2013 راه هاد لي مونطون اللي محطوطين غير ديال 2012. فاش جابوا لي لي دوكيمون قالوا لي اودي راه حنا مازال ما درناش لانفونتير ديال 2013. دونك هاد لي دوكيمون راهم افون انفونتير ديال 2013، وبالتالي فيهم لانفونتير ديال 2012 لان لانفونتير كيدار مره في العام. اذا نبداو على بركه الله الاسئله ديالنا. اولا قال لك كالكولو لوطو دامورتيسمون دي انستالاسيون تكنيك، لوطو ديال لانستالاسيون تكنيك. دونك كنجي عندي قاعدة وحيدة لا أقل ولا أكثر، هي لا دوتاسيون كتساوي لا فالور دوريجين فوا لوطو فوا ان سور 12. أنا في هاد القاعدة يمكن لي نجبد أي حاجة باستعمال علاقات الرياضيات. دونك هنا شنو باغين لوطو. دونك كنجي علاقة رياضيات: جداء الطرفين يساوي جداء الوسطين، برودوي اون كخوا. شوف التسمية اللي كتليق ليك نتا في هاد العملية. دونك اش كتساوي لوطو؟ اش كيساوي لا دوتاسيون فوا 12، لا دوتاسيون فوا 12 divisé sur H, la valeur d'origine fois N. Donc, قلنا كتساوي la dotation fois la fois 12 divisé sur la valeur d'origine fois N. دونك هادي القاعدة ديالي ملي كنبغي نجبد لوطو. دابا انا خصني لا دوتاسيون، خاصني لا فالور دوريجين، وخاصني ان شناهي؟ هي عدد الاشهر اللي ضربات عندي هاد لانستالاسيون تكنيك. كنجي كنشوف لانستالاسيون تكنيك دخلات في جانفي 2010، لا دات دو ميزون سيرفيس هي جانفي 2010. دونك كنجي في الوسخ ديالي كنحط 2010 2011 2012 2013 لان عندي
حتى 2013. دونك فوالا دخلت في جانفي 2010 يعني ضربات 12 موا، وضربات 12 موا في 2011 وضربات 12 موا في 2012. علاش؟ لانها انا عندي حد 2012، لان لا بالونس راه افون انفونتير 2013 وبالتالي حدو حد 2012. دونك شحال من شهر؟ 36 شهر. ها هي 12 في 3 في 3 سنين هي 36 شهر. مزيان. دابا كنجي كنحسب. دونك اش كتساوي لا دوتاسيون؟ خصني نعرف لا دوتاسيون شحال. لا دوتاسيون غنرجع لا بالونس. ها هي عندي انستالاسيون تكنيك لا فالور ديالها 900 ألف درهم، و لامورتيسمون دي زانستالاسيون تكنيك هي 337,500. دونك لا دوتاسيون هي 337,500. كنجي ليها وكنحط هي 337,500 فوا 12 divisé sur la valeur d'origine. قلنا هي 900,000 فوا ان اللي هي 36. دونك شحال كتساوي؟ كتساوي 0,125 اللي هي إلا ضربناها في 100 اللي هي 12,5. و 12,5 كتعني أن دوغي دو في هي 8 طون. 12,5 دونك هي 8 سنين. هاد لانستالاسيون تكنيك غتامورتي على 8 سنين. فاهمين؟ دونك لوطو السؤال الأول لوطو كيساوي 12,5. السؤال الثاني شنو طلبوا منا في السؤال الثاني؟ ديتيرميني لا دات دو ميز اون سيرفيس دو كاميون. كاميون ما عطاوناش لا دات دو ميز اون سيرفيس ديالو، ولكن عطاونا لا فالور دوريجين ديالو، عطاونا بلي انه كيتامورتي على 5 سنين كونستون يعني لو طو سي 20%، وعطاوني لا دوتاسيون امورتيسمون دو ماتيريال دو ترونسبور اللي هي 316,000. غا هو خاصنا نرد البال، راه لامورتيسمون دو ماتيريال دو ترونسبور راه فيها لامورتيسمون ديال الفواتور فيات وفيها لامورتيسمون ديال الكاميون. دونك خصني نجبد انا منا لامورتيسمون ديال الكاميون بوحدها. دونك كيفاش غندير ليها؟ كنجي قاعده وحيده عاوتاني كيف العاده، وكنجي انا كنعرف ان لا فالور دوريجين ديال فيات شحال؟ 300,000. دونك 300,000 فوا 20%، قالوا لي 5 سنين فوا 20% فوا شحال ضربات؟ امتى دخلات هي فيات؟ فيات دخلت في جانفي 2010 يعني حتى هي ضربات 36 شهر يعني ضربات 3 سنين فوا 12 sur 36 sur 12 هي 3. 36 sur 12 هي 3 سنين. دونك يكفي نضرب في 3. شحال غتعطينا؟ غتعطينا 180,000 درهم. دونك 180,000 درهم هذه هي لا دوتاسيون ديال الفواتور فيات. شحال كان عندي انا؟ عندي 316,000. دونك 316,000 دونك 316,000 ناقص لا دوتاسيون ديالك شحال كتعطيني؟ 136,000. دونك 316,000 ناقص 118,000. 118,000 ولا 108؟ 180,000 بلوتو. دونك 180,000
كتعطينا 136000. دونك لا دوتاسيون ديال الكاميون هي 136000. دونك دابا عرفت لا دوتاسيون ديال الكاميون، كنجي كنطبق القاعده. باغيين لا دات ديال ميزون سيرفيس. لا دات ديال ميزون سيرفيس يكفي انني نعرف امتى الكاميون دخل، شحال ضرب من شهر، باش نعرف امتى لا دات دو ميزون سيرفيس. دونك كنجي نفس القاعده كناخذ منها. دابا انا باغي ان، اش كتساوي ان؟ كتساوي نفسها لا دوتاسيون فوا 12 divisé sur la valeur d'origine fois هاد المرة fois t fois لوطو. بتطبيق عددي اش كتساوي؟ لا دوتاسيون fois 12. دونك كنجي كنحسب لا دوتاسيون fois 12. دونك لا دوتاسيون قلنا هي 136000 fois 12 divisé sur la valeur d'origine ديال الكاميون شحال؟ لا فالور دوريجين ديال الكاميون 340000. 340000 فوا لوطو اللي هو 20%. شحال غتعطينا؟ ندير تساوي هنا باش تعطيني فونكسيون. هي 24 موا. 24 موا 24 mois هي 2 ans. 24 mois sur 12 هي 2 ans. دونك ضربات عندي عامين لحد 2012 ضربات عامين. دونك 2012 ضربات فيها 12 شهر و 2011 ضربات فيها 12 شهر، يعني دخل في جونفي 2012. عفوا جونفي 2011. دخل في جونفي 2011. باش نتاكدوا غنجيو نديروا القاعده ديالنا. دونك لا فالور دوريجين ديالو هو 340000 فوا لوطو اللي هو 20% فوا 2 يعني 2 ans. شحال غتعطيني؟ 136000 هي اللي كانت خرجت لينا هي هادي. دونك في لو جونفي لا دات دو ميزون سيرفيس هي جونفي، هي 1/1/2011. التروازيام كيستيون شنو كتقول؟ calculer les dotations aux amortissements de l'exercice 2013. La dotation de d'amortissement شنو هي؟ عندي installation technique. دونك installation technique اش كتساوي؟ كنجي نحسب لها لا دوتاسيون ديالها. دونك شنو كنديرو؟ كنجيو كنحسبو هي 900000 فوا 12,5. منين جاتنا 12,5 احنا حسبناها قبيله لوطو في السؤال الاول، عفوا فوا 12,5%. دونك كتعطينا هي 112,500. دونك هي 112,500,000. حسبوا ديال ماتيريال دو ترونسبور. ماتيريال دو ترونسبور اش كيساوي؟ عندي لا فواتور. لا فواتور شحال الثمن ديالها؟ الثمن ديالها هي 300,000 فوا 20%. كتعطينا 60,000. وعندي الكاميون اللي هو 340,000 فوا 20% فوا 9 sur 12. دونك هي 51,000. إذا شحال كتساوي؟ كتساوي دوتاسيون ديال لامورتيس ديال ماتيريال دو ترونسبور كتساوي هذا زائد هذا، كتعطينا 111,000.
واحد غيجي يسولني غيقول لي علاش درتي هنايا في الكاميون درتي 9/12. غنقول ليه راه فاش كنا كنقراو راه قلت لك واحد الجمله كتقول ان لو كاميون تباع في 30/9/2013، يعني تباع في 2013 ضرب غير 9 شهور، يعني تباع في شهر 9، يعني ضرب غير 9 شهور. داكشي علاش درت 9/12. دونك عطاتني لامورتيسمون ديالو هي هادي، الدوتاسيون ديالو هادي، الدوتاسيون ديال الفواتور فيات جمعتهم باش تعطيني دوتاسيون ديال الماتيريال دو ترونسبور هي هادي 111,000. دونك غادي نجي السؤال اللي وراه. السؤال اللي وراه غيقول لك enregistrer ces dotations dans le journal de l'entreprise بن جلون. سهلة، كنجي هنا الجورنال ديالي وكندير لو 31/12 ديال داك العام. كنجي عندي 6195 93 6193 dotation d'exploitation aux amortissements des immobilisations corporelles. وعندي amortissement ديال installation technique اللي هي 28331. كنجي كنحطها هنا 28331. وكنجي كنحط الاخرى اللي هي 28340 28340. اذا نحطو دابا لي مونطون ديالنا. شحال عندي، شحال لقيت في امورتيسمون دي انستالاسيون تكنيك؟ لقيت 112,500. دونك كنجي كنحطها هنايا 112,500. شحال لقيت في ماتيريال ترونسبور؟ 111,000. دونك كنجي نديرها هنايا دوتاسيون ديكسبلوطاسيون aux amortissements des immobilisations corporelles هو المجموع ديالهم لانهم بجوجهم كوربوريل. دونك كتساوي هادي زائد هادي كتعطينا 223,500. دونك شنو مطلوب تاني؟ passer les écritures de régularisation relatives à la sortie de l'immobilisation. Donc sortie de l'immobilisation شنو كندير؟ كنحط l'amortissement de matériel de transport اللي هي 28340 في الديبي، وكنحط لا فين ا اللي هي 6513 وكنجي كنحط ماتيريال دو ترونسبور اللي هو 2340 ماتيريال دو ترونسبور. دونك شنو عندي؟ لامورتيسمون شحال الكاميون شحال ساوي 340,000. شحال تامورتا فيه من نهار دخل؟ من نهار دخل كنجي لامورتيسمون من نهار دخل. لاحظوا معايا شحال قلنا تامورتا فيه؟ تامورتات 136,000. غنزيدو عليها 51,000. دونك 136,000 ها هي ديجا كاينه زائد 51,000. شحال غتعطينا؟ غتعطينا 187,000. 187,000. دونك هادي تامورتات فيه 187,000. لا في ان ا هي لا فالور نيت ديالو. لا فالور نيت هو الثمن باش شريتو ناقص شحال تامورتا فيه. دونك كتعطيني 153,000. هادي هي لا في ان ا. اذا هذا هو السؤال ديالي، اجابه عليه
لي بيلي راك كتعرفوها كديروا السورتي. لي بيلي ما كندويوش عليها بزاف، هي ضروري خصك ديرو، ولكن حنا ما كندويوش عليها بزاف لان ماشي المهم عندنا هو لي بيلي. السؤال الاخير قال لك ديتيرميني لو ريزولتا سور لا سيسيون دو كاميون. الريزولتا دونك لو ريزولتا اش غتكون في السؤال الاخير. اذا السؤال الاخير كيقول لي الريزولتا، كنجي كناخد الثمن باش بعت، بعنا ب80,000، شحال بقى ساوي كونطابلومون داك الكاميون، هي لا في ان ا شحال 153. كنجي كنحطها هنا 153. دونك شحال الريزولتا هي بشحال بات ناقص لا في ان ا شحال كتعطيني موان 73,000. اش كتعني؟ كتعني انني عندي واحد الموان فاليو، يعني ضعت خساره، عندي موان فاليو في هاد البرودوي اللي بعت في هاد السيسيون دو برودوي. علاش؟ هي ساويه، راه باين هي بقات ساويه كونطابلومون 153,000 وانا بعتها ب80,000، وبالتالي انا ضيع في 73,000. لهاد السؤال نكونو سالينا هاد ليكزارسيس ديال لامورتيسمون. نتمنى انه يكون واضح الشرح ديالي ويكون مقاد الامور. الى الجزء الاخر ان شاء الله. ما تنساوش انكم تابوناو في الشين ديالنا. الى ما فهمتوش شي حاجه تراسلونا عبر الصفحه ديالنا على الفيسبوك اللي هي بروف نبيل طاغوس، او على الواتساب النمره الظاهره امامكم او اللي كتظهر اسفل الشاشه. الى جزء اخر، استودعكم الله في امان الله. السلام عليكم.